حسيسا وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم هذا يومكم الذي كنتم توعدون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. سبحان الله. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. سبحان الله. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سبحان الله. وما أرسلناك إلا رحمة. سبحان الله سبحان الله. إن في ذلك لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة. سبحان الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.